صباح النور، صباح النور مشاهدين مشاهدات متتبعين قناة عليا الأسد. إن شاء الله اليوم غنشارك معكم الروتينير ديال الفطور إن شاء الله والغدا، وغنخرجكم معايا إن شاء الله. طبعا شوية نفوجو طبعا على الشط ديال البحر إن شاء الله. خليكم معايا. دابا كيف كتشوفوا طبعا انا غادي نفطروا ان شاء الله، يعني فطور ديالنا عادي كيف كتشوفوا، شويه شنيك متيبه الباكيط، وعندي لي شوشو معمرين، وطبعا واحد الملفاي وخبيز طبعا زويته ديال العود وسميتو المربى. يعني فطور عادي قهيوه ان شاء الله غادي نفطروا، ومن وراها غادي نعمر واحد البريريد صغيور ديال اتاي ان شاء الله، وغادي نمشي نوجد معكم واحد الطبق طبعا ديال الخرشف باللحم البقر، غيكون ان شاء الله جديد. طبعا حنا فطرنا، اني عمرت واحد البريريد ديال اتاي بعدا كنرتاحوا شويه، راه كتعرفوا كنفيقوا شويه طبعا دايرين مع الناس. المهم دابا ان شاء الله غادي نمشيو نوجدوا واحد الطبق اللي قلت لكم ديال الخرشف باذن الله. كتشوفوا انا عمرت واحد البريريد ديال اتاي، عاد غادي نبدا نوجد في الغدا. هنا طبعا معايا اللحم ديال البقر، طبعا درتو طبعا في النجره، خليتو مزيان ونخليوه مزيان حتى خليتو كيتحمر، درت عليه طبعا زويته. هنا طبعا درت واحد البصيله مفرومه، البصله الحمراء. انا طبعا عندي البنات داك الخرشف داك البلدي اللي كيبان شويه داير ولكن صحي، طبعا كيكون شويه مر ولكن صحي، ما نسلقو ما والو، كنطيبوها وكاينه لان كنحتفظ طبعا على اللب ديالو اولا لوغو ديالو، يعني كنخليها لان ديك المرور طبعا هي اللي فيها هي اللي فيها الفيتامينات وطبعا صحيه. طبعا كيف لكم نخليو اللحم مزيان، كتشوفوا انا كنخليته مزيان باش كيطلق واحد اللذه. ملي كيتقلى مزيان اللحم كيطلق واحد اللذه غزاله. طبعا درت عليه واحد الكميه ديال المعدنوس، ضفت عليه جنجبيل، خرطوم العرق البلدي، فلفل اسود، القليل من حبة هيل، طبعا واحد القليل من الخل البلدي، كيجي طبعا مع الخرشف كيجي غزال. دابا كتشوفوا انا ضفت الخرشف طبعا، وهذا البنات داك الخرشف اللي كيكون بلدي اللي كيكون قصيور، كتشوفوا اللي كيف اللون ديالو كيف كيبان، يعني جايبين الكحوله كيكون بلدي
طبعا هو طاب معايا الخرشف ديالي شويه مع اللحم، غنضيف عليه البطاطا، وغنضيف كي كتشوفوا هنايا عندي حامضه ونص طبعا الليمون الحامض مرقد، والزيتون البلدي اللي كيترقد على الدار، وفليفله حاره. طبعا الطبق ديالي ها هو وجد ديال الخرشف طبعا مع البطاطا مع اللحيمه. طبعا دابا غنتغداو ان شاء الله وغنخرجكم معايا شويه. طبعا بدلوا الروتين طبعا ديال البيت. طبعا تشوفوا معايا من واحد المقتطفات طبعا من هذا البحر، نخرجوا شويه نشموا ديال الهواء. طبعا هذه راه يعني غتكون 6 ديال العشيه وبقى الوقت مشي. قلت لكم البنات طبعا حنايا دابا حنا خارجين، طبعا غنخرجوا طبعا على شط البحر لان بقى الوقيته هذه العشيه وبقى الدنيا يعني مشى وغزاله. نخرجوا طبعا نبدلوا شويه، طبعا نخرجوا من داك الروتين ديال الدار. المهم خليكم معايا تشوفوا هاد المقتطفات هادو باذن الله. كتشوفوا معايا البنات دابا حنايا طبعا على الشط. كنتمنى البنات طبعا يعجبكم هذا الروتين ديال اليوم، تكونوا راضين عليه، وغنخليكم مع المقتطفات وغنقول لكم الصحه والراحه. دابا ما عندناش مع المرقه كتغمس بشويه كيعجبها بحال دابا البنات بدا كيطيح، كتعرفوا البنات الغروب قرب